لا يعد استهلاك لحم الأرنب شائع في كثير من الدول، خصوصا بأن العديد من الأشخاص لا يعلمون القيمة الغذائية والفوائد الموجودة في لحم الأرنب، فينصح الأطباء بتناول المرأة الحامل للأطعمة المفيدة سهلة الهضم، حيث يحتوي لحم الأرنب على العديد من العناصر الغذائية والألياف والبروتينات، كما أنه سهل المضغ حيث يمكن استهلاكه من قبل الأطفال لفوائده العديدة. ويعد لحم الأرنب ذو مذاق لذيذ، كما أنه صحي ومليء بالعناصر الغذائية، إذ يحتوي على بروتينات سريعة الهضم ومفيدة، وكميتها أكثر عند مقارنتها باللحوم الحمراء والدجاج. من أبرز فوائد لحم الأرنب أنه يحتوي على كمية كبيرة من البروتين، حيث يحتوي 33 جرام من لحم الأرنب على 66% من البروتينات. تعد بعض البروتينات المتواجدة في الأنواع المختلفة من اللحوم صعبة الهضم، على عكس البروتينات الموجودة في لحم الأرنب. ويعد قليل الدهنيات، إذ يحتوي كل 100 جرام من لحم الأرنب على 3.5 جرام من الدهون. لذلك إن لحم الأرنب يساعد على خسارة الوزن وتقليل نسبة الكوليسترول في الدم، كما يساعد اتباع نمط غذائي قليل بالدهنيات على حماية الإنسان من أمراض القلب وارتفاع ضغط الدم. يحتوي لحم الأرنب على كميات قليلة جدا من الصوديوم، إذ تعد هذه الخاصية مفيدة جدا لمرضى الضغط. كما يحتوي على البوتاسيوم، والذي يساعد القلب في أداء وظائفه المختلفة والنبض بشكل سليم، كما يعد مهما في زيادة مرونة الأوعية الدموية. كما يحتوي على المغنيسيوم، الذي يعد مفيدا جدا لجهاز المناعة ومحاربة الأمراض. كما يحتوي على الكالسيوم المهم للحفاظ على سلامة العظام والأسنان، حيث يؤدي نقص الكالسيوم إلى ضعف العظام وأمراض هشاشة العظام. كما يعد مصدر غذائي غني بالزنك المهم جدا في المحافظة على صحة أعضاء الجهاز التناسلي عند الرجل، حيث يؤدي نقص الزنك إلى نقص في الحيوانات المنوية. كما يعد الزنك مهم وضروري جدا في إنتاج الهرمونات الجنسية. كما يحتوي على عنصر السيلينيوم، حيث يساعد السيلينيوم في تعزيز صحة الجهاز المناعي والقضاء على الخلايا السرطانية. وقد أظهرت إحدى الدراسات بأن عنصر السيلينيوم يعد فعال جدا في حماية الإنسان من خطر الإصابة بسرطان الثدي وسرطان الرئة وسرطان البروستاتا. وتعد نسبة لحم الأرنب إلى العظام مرتفعة بعض الشيء عند مقارنتها بالدجاج، ولا يملك لحم الأرنب مذاق قوي أو مزعج عند مقارنته بأنواع اللحوم الأخرى، ما يجعل إضافته في أطباق متنوعة أمر مستساغ ولذيذ. وينتج الأرنب 2721 جرام من اللحم عند إعطائه الكمية نفسها من الطعام والشراب التي يتناولها البقر، لإنتاج 453 جرام فقط من اللحم. لكن هناك بعض المحاذير المتعلقة بتناوله، وتشمل الآتي: يجب على مرضى النقرس تناول لحم الأرنب بكميات قليلة ومدروسة. يجب عدم تناول لحم الأرنب من قبل مرضى الصدفية والمفاصل. كما يجب طهيه وإعداده بشكل متقن بالمياه الساخنة، خاصة إذا كان يعد للأطفال أو الحوامل.